السلام عليكم. اولا كنقدم واحد الاعتذار حيتاش على هاد التاخير هذا، حيتاش المهم كاين كل واحد عنده ظروفه، سمحوا لي على هاد التاخير هذا. هاد الفيديو هذا غنهضر فيه على بيولوجي دو ريبرودكسيون، يعني لا غاميتوجينيز. ملي كنسمعوا لا غاميتوجينيز اش كيجينا في بالنا؟ يعني كاين جوج حوايج تما، كاين غاميت كاين جينيز. الغاميت كيعرفوهم كلشي، يعني الشهر واحد هذا خصك تعرف الغاميط اش كيعني. الغاميط هو الامشاج. غاميتوجينيز جينيز بحال الا قلتي التكوين او انتاج او صناعه، المهم شي لعبه بحال هكا. غاميتوجينيز سيتادير انتاج الامشاج. واحد المقدمه صغيره اللي مكتوبه هنايا: chez les spermatozoïdes chez les métazoaires, la forme la plus typique de développement et celle qu'on observe dans la reproduction sexuée. Les métazoaires، شنو هما لي ميتازوير؟ هما الكائنات اللي فيهم بزاف ديال الخلايا، اللي ما يمكنش ليه تكون خليه وحده، كيتكون بزاف ديال الخلايا. داكشي علاش كيتسمى ميتازوير. بنادم ميتازوير، مشى ميتازوير، حصان ميتازوير، تعبان ميتازوير، الى غير ذلك. يعني الفورما ديال التزاوج اللي مزيانه ليهم او اللي هي نموذجيه typique, de développement, c'est celle qu'on observe dans la reproduction sexuée. يعني من احسن reproduction sexuée هو بزاف اللي معروف عند لي ميتازوير. Des cellules reproductrices haploïdes se différencient. يعني ملي كنهضروا على reproduction sexuée هو مجرد des cellules reproductrices haploïdes se différencient. On parle de spermatozoïdes et d'ovules. اشنو قلت هنا؟ اش كيعني هادشي هذا اللي تقال هنايا؟ المهم اش كيعني هادشي هذا اللي تقال هنا؟ بسيط واضح. لدينا ذكر، لدينا انثى، هذه كتعطي الغاميت ديالها. الغاميت اللي هو اوفيل، هذه اوفيل اللي هي بالعربية بويضة. اوفيل لومال او لا الذكر كيعطي سبرماتوزويد اللي هو حيوان منوي. اتفقنا على هاد ياك؟ ابلويد، شنو هو ابلويد؟ هو ابلويد هو أحادي الصيغة الصبغية. يعني ان وماشي دوزين. غير بالعقل، إلا عطاتك الأم ان وعطاك الأب ان، راه هادو كيلتقيو وانت كتزاد عندك دوزين. وإلا عطاتك دوزين وعطاك الأب دوزين، راه غتزادو عندك 4 ان. ما صحيحاش، يعني ان دوزين، سي تري كلير. والعملية كتدخل في هذا الشيء هذا نتوما عارفينه، هي لا ميوز اللي هي الانقسام الاختزالي اللي كتختزل لك هاد الصيغة الصبغية. يعني كتعطيك دوزين. الانقسام الاختزالي كيختزل كيعطيك ان. يعني هادشي بسيط ساهل، اللي يخلعوا هادشي بلا ما يخلعوا راه ساهل. À la fécondation, il fusionne et forme un œuf ou zygote. هاد الزيغوت هذا يعني في لا فيكونداسيون، في عملية الإخصاب، كيتفيزيوناو أو بحال فيزيون، يعني كينصهروا ولا شي لعبة. المهم هذا فيزيون تاع فيزيون.
كيتفيزيوناو بيناتهم وكيعطيونا اوف اللي هي بيضه اللي عرفتوها في الباك. وزيغوت هذا غيبقى يتعاود بزاف، يعني زيغوت هو الاوف، هو البيضه، داكشي اللي كيتنتج لنا بعد عملية الإخصاب أو بعد التقاء لوفيل مع السبرماتوزويد كيتنتج عندنا زيغوت. وشنو هو ديبلويد؟ فاش قلت لكم ديبلويد دوزين ابلويد زائد ابلويد كيعطينا ديبلويد باش بنادم يتزاد نورمال. كي va se développer en individu هاد الزيغوت هذا بعد العديد من الانقسامات داخل الرحم ديال الأم كيتطور الانديفيدو اللي هو فرد بحالي بحالك بحال. المهم مغزى مفهوم. كيسكو لا غاميتوجينيز؟ هاد لا غاميتوجينيز شناهي هي لا غاميتوجينيز؟ لا غاميتوجينيز اش كتعني؟ بكل بساطة سي لا ديفيرونسياسيون دي سيلول ريبرودكتريس و غاميت. ملي كنقولو سيلول ريبرودكتريس راه بحال قلتي غاميت بحال قلتي سيلول ريبرودكتريس. لا ديفيرونسياسيون شنو هي الديفيرونسياسيون؟ لا ديفيرونسياسيون بكل بساطة كتكون عندنا واحد الحاجة هنا كتزاد عليها شي حاجة أخرى ولا كتحول ولا كتنقص، المهم كتغير، هذه هي ديفيرونسياسيون. ديفيرونسياسيون مثلا بحال هاد الكرة هادي، المهم كتديفيرونسيا وكتولي بحال هكا مثلا، هذا ديفيرونسياسيون. كيطلع عاوتاني ديفيرونسياسيون كتولي بحال هكا مثلا، هاد ديفيرونسياسيون. هذا عاوتاني كيولي هذا ديفيرونسياسيون. من هنا لهنا ديفيرونسياسيون، من هنا لهنا ديفيرونسياسيون ديفيرونسياسيون. هذا اون جينيرال، فيما سمعتي ديفيرونسياسيون في لي فيجيتال في الانيمال، المهم ديفيرونسياسيون كشرح هادشي اللي كتعني. هذا كيعطيك هذا، المهم كتديفيرونسيا كتغير. الوغ هاد لي غاميت هادو فيهم جوج الانواع. لي غاميت مال، الرمز ديال المال هو هاد السهم هذا، سون لي سبرماتوزويد او الحيوانات المنويه. لي غاميت فيميل اللي هما هاد الرمز هذا سون لي زوفول. نزرب على هادشي اللي ما عنديش ستوكاج في التليفون. leur formation est appelée spermatogénèse. سبرماتوزويد زيد عليها جينيز اللي هي لا فورماسيون اللي هي التكوين، كتولي سبرماتوجينيز هي انتاج الامشاج الذكريه وحده، هي بوحدها. مثلا ملي كتقول غاميتوجينيز راه كتنتج الامشاج سواء اوفيل ولا سبرماتوزويد. ولكن ملي كتجي تقول لي سبرماتوجينيز راه كتبريسيزي ليا، كتقول لي راه انتاج ديال لي سبرماتوزويد. ملي كتقول لي اوفوجينيز راه كتبريسيزي ليا، كتقول لي راه انتاج ديال لي زوفول ديال البويضه. il a lieu dans elle a lieu dans les organes spécialisés appelés. هاد العمليه ديال هاد العمليه ديال غاميتوجينيز كتوقع في لي غوناد. لي غوناد سبرماتوجينيز كتوقع في لي تيستيكول بريسياسين عند الراجل. اوفوجينيز كتوقع في لوفير عند المرأة. شنو هو لوفير؟ المبيض، هو المبيض. تيستيكول عند الراجل، لوفير عند المرأة. طري سامبل. غنهضرو بزاف على بنادم حيتاش اش غنديرو. المهم هاد الموديل هذا كيترتي 99.99 ولا 100% ديال بنادم باش تكون توشيو تعرفوا واش كتقراو. بقاو على راسكم هما الاولين. هاد لي زوتر اورغانيزم. لي زيتاب لي زيسبيس. انا باش نعرف لي زيسبيس غونوكوريك. غونوكوريك ما عرفتش واش ما بايناش بزاف. المهم غونوكوريك غونوكوريك يعني ريغل جينيرال دي فيرتيبري. غونوكوريك عندك واحد السيد عنده لي تيستيكول، عنده لي تيستيكول، عنده الخصيتين. واحد السيدة
عندها المبيض، هذا كيتسمى غونوكوري، حتى هذه كتسمى غونوكوري، سي نورمال، هذا عادي جدا. ولكن ملي كنسمعو les hermaphrodites, un même individu est porteur de gonades mâles et femelles à la même temps. كيكون عنده مال، كيكون عنده تيستيكول و لوفير او ميم طون، ماشي بالضروري يكون عنده القضيبه ولا المهبل، ولكن كيكون عنده تيستيكول او لوفير كيتسمى هيرمافروديت، سي نورمال. هادشي كيطرا ليميتاسيون ولا ماشي ليميتاسيون، المهم هادشي متعلق بالجينيتيك. هادشي غتقراو في لا جينيتيك دو بوبولاسيون في 5 فاش غتقراو هادشي هذا الاسباب ديالو. دابا ما محتاج انت تعرف الاسباب، اسمها هيرمافروديت تقول لي اودي عنده تيستيكول ولوفير، اش خاصك انت؟ غونوكوري غتقول لي لا فيميل عندها لوفير او المال عنده تيستيكول او بخير. ولكن ملي كيقول لك هيرمافروديت راه باينه، يا اما المال عنده تيستيكول ولوفير في نفس الوقت، ويا اما الفيميل عندها تيستيكول ولوفير في نفس الوقت. سي كلير. يلا نكملو في الفيديو الماجي. وديديكاس لخويا واحد الدري دار ليا تعليق نسيت سميتو، المهم غندير ليه غنكتب سميتو من بعد هاد الفيديو هذا. ديديكاس ليك اخويا، الله يحفظك.